بشير. بشير بن سعيد مزديري في بداية مزدير واحد. صحة بشير. يعطيك الصحة عايش. شنو حكايته صحة بشير؟ Bon والله طلعوا علي ولاد حومتي وقت كنت نكور في ال Coupe d'Afrique، حتى كنت تولي الكورة عند يوسف المساكني يقولوا صحة بشير، وقتها مشيت فيها صحة بشير. نفرح بها برشا برشا بالحق، على خاطر تنجم تقول الحاجة هذيك ولت معناها كيف ما يقولها معناها نتاعك انت معناها خاص. Bon هي صحيح معناها في الاصل بشير سعيد، ما فماش بن سعيد، اما في التلفزة معناها كان مذيع ولا حاجة ديما بشير بن سعيد. يا اخي مشيت فيها بشير بن سعيد، بشير بن سعيد. صحيح معناها اي joueur باش يجي يلعب في الاتحاد الرياضي المونستيري ولا باش تندب الاتحاد الرياضي المونستيري يعرف روحه اللي هو معناها جاي باش يلعب على المراكز الاولى، على خاطر طموحاتنا كبرت برشا. Bon يعطيهم الصحة الاولاد، معناها عملنا des résultats باهي برشا، تنجم تقول معناها خسرنا ماتش برك. هذه معناها حاجة باهيه برشا زادت تتحسب لينا وتتحسب الجمهور الاتحاد الرياضي المونستيري. ماشيين في ثنيه صحيحه ومعناها داخلين تو في البلاي اوف، ان شاء الله ربي معنا ان شاء الله. Bon من حقه باش يطالب بالتتويج، على خاطر كيف ما قلت لك طموحاتنا العباد الكل كبرت. ان شاء الله عام سنة معناها نوعدوهم بالتتويج، على خاطر العامين الاخر ولا ال3 سنين الاخرانيين الاتحاد الرياضي المونستيري بالحق بدا يلعب معناها على المراكز الاولى وبدا يلعب على البطولة والكاس، وان شاء الله نفرحوهم. Bon انا كيف ما يقولها معناها جندي واحد، كي تلبس معناها l'équipement تاع l'équipe nationale انت militaire مش معناها joueur كهو. الحمد لله معناها كل ما نمشي للمنتخب فرحان برشا، مش علي اول مرة معناها نمشي للمنتخب motivé، والحمد لله معناها حتى اصحابي اللي دايرين بيا معناها معاونيني برشا الحمد لله. Bon حتى كي رجعت معناها واحد رجع بالباهي وعملنا نتائج باهيه برشا. ان شاء الله معناها نكمل هيك ان شاء الله. Bon في حراسة المرمى معناها في تونس تويك ولت فما معناها concurrence كبيرة برشا، trois gardiens من احسن ما فما معناها في تونس. كي اللي يلعب كي اللي ما يلعبش، بالعكس اللي يلعب معناها العباد الكل تفرح له، ال gardienات الكل تفرح له. اللي باش يلعب ما يلعبش كان على اسمه هو، يلعب على اسم تونس الكل، واللي باش يكون حاضر معناها باش يكون معناها حاضر على اكمل وجه وباش يعطي الكل في الكل ان شاء الله. Bon قبل كل شيء انا راه ال social media معناها ما نتبعهاش اصلا، و déjà حتى فيسبوك معناها ما عنديش. خدمتي معناها هي لاعب كرة قدم، مش باش نبقى معناها نتبع في فلان وفلان اش قال وما قالش. حارس المرمى معناها خدمة حساسة شوية، على خاطر بالحق تتطلب برشا concentration، واللي يغلط كيف ما تشوف معناها اللي يغلط معناها ما يرحموش. يلزم واحد حتى كي يغلط يكون معناها pro برشا في مخه، معناها ما تنسوش الحاجات هذه، كمل يخدم على راحة واللي كتبه ربي باش يصير. حظوظ المنتخب في الكان، حتى في المنتخب طموحاتنا كبرت برشا، ولات عندنا جمعية كبيرة برشا. شفتوا معناها حتى في اخر ماتشوات عملنا معناها des résultats باهيه في كاس العالم كيف كيف، فما برشا منتخبات باش تعمل لنا معناها الف حساب. الحق نتاع ربي ماشيين معناها باش نلعبوا على الكاس، وان شاء الله ربي يوفقنا ونفرحوا جمهور تونس ان شاء الله. والله توا الاولوية معناها الاتحاد الرياضي المونستيري مازال 6 شهور. Bon هما تويكا مازالوا معناها يتفاوضوا مع ال manager بتاعي، على خاطر ما نجمش نتفاوضوا معاهم من تويك، على خاطر معناها في وقت حساس وخايب برشا، على خاطر راك تشوف داخلين في بلاي اوف نلعبوا Coupe d'Afrique. كيف ما قلت لك معناها الاولوية للاتحاد الرياضي المونستيري. كان جت معناها فريق من برا باش يحترف في الواحد معناها تنفعني وتنفع الاتحاد الرياضي المونستيري، على خاطر عندها فضل كبير برشا علي الاتحاد الرياضي المونستيري. علاش لا؟ ما فماش فريق، كيف ما قلت لك قاعد يتفاوضوا مع ال manager نتاعي ونجم نعاود وما فما حتى قلق، بالعكس انا مرتاح برشا في المستير هنا. نجم تقول واحد كيما في جابس كيما في المستير، واحد في عائلته يدور، العباد تحبني على الاخر وفرحانين بيا على الاخر. تنجم معناها تخرج ما تصير لك مشاكل، ما تلقاش راحتك، ما تدخلش في الجو. ما دام معناها لهني واحد لاقي راحته والعباد تحبني، علاش لا؟ تنجم تقول تويك في السعودية خير من l'Europe. Bon مش في البلايص الكل في l'Europe، معناها كيف ما نحكوا معناها مثلا كي باش تمشي division 2 دوري فرنسي دوري بلجيك ولا ما نعرفش، تولي في السعودية خير، على خاطر راك تشوف معناها يجيبوا في des grands joueurs، يجيبوا معناها في joueurات معروفة برشا كيما كريستيانو رونالدو كيما ماني. بالعكس معناها كي تلعب غاديك ما يقولش عليك معناها تلعب في l'Europe، معناها ما فماش فرق بعيد برشا. وحتى ال rythme معناها تقوى برشا على قبل، ومعناها حاجة باهيه برشا واحد كي يمشي يلعب غادي. باهي، تو باش نمشيو الفقرة صوره وتعليق. قدامك تصويره شكون شفت؟ سي الشادي، سي الشادي بالحق معناها نبغيه برشا، نحسبه معناها كخويا الكبير بالرسمي، معناها حتى صاروا حاجات معناها sur terrain ولا برا من ال terrain، اي حاجة معناها تصير خايبة نهز تليفون ونكلمه هو، ثم معناها هو وفما سي فوزي l'entraîneur des gardiens معناها نتاع الاتحاد الرياضي المونستيري، بالرسمي معناها نحبهم برشا وقدرهم عالي برشا، وبالحق معاهم هما الزوز حاسس ال niveau نتاعي معناها عمال ويكبر. اللي بعده. تصويره سي طارق مميش. bon وقت اول ما جيت عملت trois matchs مع الاتحاد الرياضي المونستيري، من بعد عملت عملية على يدي، ارتحت برشا وقتها 6 شهور، mais من العام الجاي كي رجعنا معناها رجعت entraîneur des gardiens معناها جدد. وقتها كان سي لسعد جردة وسي طارق مميش، نشكرهم برشا بالحق على خاطرهم بالرسمي وقتها من اول séance معناها قالوا لي رانا معناها باش نعملوا عليك انت، وانت احسن gardien وتوصل معناها باش تمشي لبعيد. حق نتاع ربي ضحكت ثاني وقتها قدام سي طارق، قال لي شبيك يا اخي قاري النقص في روحك؟ قلت له لا معناها باش نكمل saison تاعي نشد واحد نعمل saison باهي. قال لي باش نخدموا على l'équipe nationale، وهذاك هو اللي صار. وبالحق نشكرهم برشا سي طارق، سي طارق نحسبه كبابا الحق نتاع ربي مش ك entraîneur. سي لسعد جردة déjà مازلنا تو contact مع بعضنا، وربي معاهم وان شاء الله نتقابلوا في الخير ان شاء الله. لسعد جردة شنو ال qualité اللي تاخذها منه؟ ال qualité تخمم لبعيد ومعناها تخمم système تاع Europe، فهمت؟ الوقت عنده معناها تعمل اي حاجة الا الوقت، الوقت معناها ينجم يعمل لك برشا حاجات ما تخيلهمش في مخك، معناها كي تولي مش discipliné في الوقت بالحق وقتها يتغشش على الاخر. اهم حاجة معناها في الكورة يقول لك الوقت. سي فوزي général، حتى سي فوزي زاد pro برشا في مخه وتعلمت منه برشا برشا حاجات. بالرسمي ما يرضاش بالخساره حتى في طرح حرامي تدخل باش تلعب معناها quelle que soit كانت l'équipe معناها كبيرة صغيرة راك باش تدخل باش تربح. عملنا معاه معناها عملنا اول عام باهي وربي معاه في باقي لحظات ربي معاه. تعدل تصوير من بعد. سي مراد صحيح معناها ما خدمتش عنده برشا، سي مراد معناها ناس طيب برشا بالحق، ال groupe الكل تحبه. هزانا معناها مع وقتها كاس السوبر. من بعد سمعنا اللي هو باش تنح باش يجي سي فوزي، ما كملش معنا. صحيح معناها تاثرنا شوي، mais هذيك الكورة معناها هذيك الاحترافية، كل مرة يتبدل ال entraîneur ما يلزمش يتمس ال joueur. تعدل تصوير من بعد. كريستيانو رونالدو. bon الحق كي تدخل باش تلعب ضد كريستيانو رونالدو حاجة كبيرة برشا، وتعرف روحك اللي انت معناها ماشي في الثنية صحيحه، ويلزمك تبقى معناها ماتش كامل مركز على الكورة مش على كريستيانو رونالدو. كيفاش ظهر لك كريستيانو كي شفته من كلي الحقيقة؟ ابيض برشا مش كيما يبان في التلفزيون. والله حتى في سيتي تحسي معناها joueur pro برشا، اما يعيط برشا ويعارك برشا. حاجة الباهيه واحد معنا ما قبلش بونتو déjà، حتى نفدلك مع الصادق نقول نهار اخر معناها كي باش تحكي مع ولادك يقولوا مرا ماركالي كريستيانو رونالدو. bon احساس بالحق معناها احساس باهي برشا، كيف ما قلت لك ماشي في ثنيه صحيحه الواحد. تاج راسي. الوالد. bon امي. bon والله عندي برشا كلام اما الحق نتاع ربي ما نجمش نقول، على خاطر بالرسمي كان مش على خاطر امي واحد راه مشي في ثنيه اخرى بخلاف الكورة، هي معناها اللي سطرت لي حياتي الحق نتاع ربي. كيف ما قلت لك برشا كلام ما نجمش نقوله، déjà حس روحي قريب نبكي تو. ربي يفضلها لي ويفضل لي بابايا وربي يطول في اعمارهم وان شاء الله يوصل نهار ويفرحوا بي اكثر من هيك، ويكونوا فخورين بي اكثر من هيك ان شاء الله. اللي بعده. منستير. bon منستير بلادي الثانية قبل كل شيء، ونشكر برشا معناها العباد نتاع المستير وجمهور المستير، على خاطر بالرسمي واحد يحس في روحه في داره مش غريب، مرتاح برشا لهني. وان شاء الله عام سنين معناها نوعدهم بتتويج ان شاء الله يفرحهم ان شاء الله. Parfait، تعدوا اللي بعدها، ركن اختار. احسن جول عندي؟ Bon، الحق ما عنديش احسن جول عندي احسن joueur اللي هو زلاتان ابراهيموفيتش، اما ما يسالش على خاطرك تو نختار gardien، برا نختار بوفون. مش واحد يقرب لل style نتاعك؟ Bon، فما اوبلاك تاع الاتليتيكو يعجبني برشا، اما مادام موجودين الاربعة هذم نختاروا بوفون. مارتينيز ما يعجبنيش مارتينيز. علاش؟ والله ما نعرف، تحسه قاعد ياسر، يعمل برشا في ال show مشاكل. ديما ال gardien لازم يكون بمخه. OK، اللي بعده بشير. تحب الريال ولا البارسا؟ لا الريال لا بارسا، نحب المستيرك. لا الحق لا ريال لا بارسا. Bon، look. كل مرة look، الحق كل مرة look. تحسني معناها جيت période عملت عقلي، وليت ما عادش نعمل لا look لا حتى شيء، ما تويك تحسني رجعت. Bon، والله كيف ما تعرف stress نتاع الجوارات، برشا stress، مع واحد يلزم يعمل في روحه حاجة معناها، اما ما تكونش حاجة معناها كبيرة، حاجة نتاع شعر. كل joueur كيفاش، واحد معناها غرامة شعر، واحد غرامة تتوجات، واحد غرامة كراهب، واحد غرامة موتورات. الحق راني جتني في الشعر والكراهب والموتورات، كل مرة look. Look جديد هذا برشا الحقيقة، عمل effet كبير في مواقع التواصل الاجتماعي، بشير بن سعيد يغير ال look. ضربت في مخي باش نعملها، قلت برا نعمل. بكش نادم؟ الى حد الان لا، اما بعد ما نعرفش، اما لا كي نعمل حاجة راني ما ندمش عليها، معناها كي باش تعمل حاجة Porte-bonheur. يعطيك. Fétiche. Exactement. يجيب لك الحظ كما نقول. اللي بعده بشير. Bon، كاس تونس، كاس السوبر. زوز تتويجات مع مستير. Bon، الحق زوز تتويجات مهمين برشا وحاجه باهيه برشا، واحد معناها يدخل للتاريخ. الحق نتاع ربي الفرحة نتاع كاس تونس كانت اكثر، علاش ما نعرفش، على خاطر بالرسمي معناها جت عام كامل خدمة وتعب، mais كاس السوبر معناها ما presque اول ماتش معناها لعبناه ووقتها ربحناه. كاس تونس زيد معناها لعبناه في المستير، معناها في ال terrain تاعنا، باش نقول لك قدام الجمهور، ما لعبناش قدام الجمهور على خاطر كورونا. اما كاس تونس فرحني اكثر حق نتاع ربي. فيراري ولا فورد موستانج؟ تو نبدلوا، عندي الموستانج نبدلوا الفيراري. مغروم برشا بالكراهب. على الاخر، ولا ما عندك حتى فكرة، امور كراهب وموتورات، sport. Sport chic معناها. Sport chic. كراهب de luxe. اه، عندي موستانج هكا ونختار الفيراري تو. اللي يحب، اللي عنده فيراري يحب يبدل راس براس بالموستانج ونزيد، ما يسالش. لازم تحتفلها بالباهي. لا صحيح. لا يزي عندي الموستانج، الحمد لله يا ربي يزي، قناعة باهي. كملنا كها.